السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كنتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم غادي المهم نشارك معكم بعض اللقطات. غادي نمشي ان شاء الله للمغرب كيف ما كتشوفوا هنايا في le port ولا في الميناء ديال الميريا. ان شاء الله اليوم غادي ناخذوا ال bateau، غادي نمشيو للمليليه. اول مرة كنشدوا هاد الاتجاه هادي، كنتمناو ان شاء الله يدوز داكشي بخير وعلى خير. كيف ما كتشوفوا هنايا صافي كنطلع هي حنايا كنطلعوا لل bateau. الله يوصلنا على خير وبخير، اللي كاع مشاو الله يوصلهم على خير وبخير ان شاء الله يا ربي. هانتوما المهم كتلاحظوا هنايا البنات صافي راه خرجنا من ال bateau. المهم 7 سوايع ولا 3 سوايع جلسنا في ال bateau ولا ما عقلاش. دابا صافي راه الصباح هادي، راه غادي ان شاء الله نمشيو نشدو الطريق. كنتمنى ان شاء الله الديوانه تدوز بخير وعلى خير. هنا البنات راه مدينة المهم مليليه كيف ما كتشوفوا الداخل ديالها. صافي خرجنا من ال bateau. بالنسبة للصراحه المهم داكشي داز مزيان. بقينا واحد ساعة ونص اللي تسنينا باش هكذا المهم نبداو نخرجوا. خرجوا كاع الناس كاملين اللي جاو في ال bateau وداروهم في واحد البلاصة، ومن بعد بداو كيخرجوا الصفوف بصفوف. المهم كيديروا جوج صفوف حتى يمشيو ويخرجوا، عاوتاني يديروا جوج صفوف. بالنسبة لل PCR حتى واحد درنا ال PCR، mais حتى واحد ما زعما ما طلبهاش منا داك ال test PCR. المهم زعما داكشي داز بخير وعلى خير. هنا صافي راه قربنا للرشيديه كيف ما كتشوفوا سبحان الله العظيم. كاين زعما الشتاء والحال بارد. ايوا المهم غير قلت هكذا نتقاسم معكم هاد ال voyage اللي درنا ان شاء الله ديالنا. المهم راه كيف ما كتشوفوا ما شاء الله واحد الجو زوين بزاف، كاين البرد مع الشتاء في الطريق كيف ما كتشوفوا، وخرجنا بخير وعلى خير. الله كاع اللي جا الله يوصلو بخير وعلى خير ان شاء الله يا ربي. المهم هنايا راه غير واحد الفيديو اللي هو صغير بزاف، ودابا غادي نطلعوا في واحد المهم حنا كنقولوه بالشلحه تيزينة الغمت، راه كيخدموها صراحة غادي يوسعوا هاد الطريق. راه كانت واحد الطريق مضيقه بزاف ودابا راه كيوسعوها. المهم نقول لكم بسلامه عليكم حتى ان شاء الله نشاركوا معكم الفيديوهات الاخرين. كنتمنى المهم هاد اللي كاع شادين الطريق الله يوصلوا بخير وعلى خير. وهذا الفيديو صغير يقولنا الاعجاب ديالكم، والسلام عليكم حتى الفيديو القادم ان شاء الله.